في زمن كانت مصر فيه على أعتاب مرحلة جديدة، وملوكها يبحثون عن مجد لا يزول، ولد أمير سيكتب اسمه بين أعظم البنائين في تاريخ البشرية. أمير لم يعرف الهدوء يوما، ولم يرضى بأن يعيش على أمجاد من سبقه. ذلك الأمير كان سنفرو. منذ صغره كان مختلفا. كان يقف على ضفاف النيل متأملا، ينظر إلى الشمس وهي تهبط خلف الرمال الذهبية وكأنه يقرأ رسائل لا يراها غيره. لم يكن يبحث عن القوة فقط، بل كان يبحث عن معنى الخلود. وعندما اعتلى العرش امتلأت مصر بالاحتفال، لكن داخل قلب الملك الجديد كانت نار أخرى تشتعل. نار لم تكن تبحث عن الحرب، بل عن البناء، عن شيء يخلد اسمه لأجيال لم تولد بعد. في إحدى الليالي وقف سنفرو أمام كبار الكهنة والمهندسين، وقال بصوت قوي: أريد صرحا لم تبنه مصر من قبل، صرحا لا يسقط، لا ينهار، ويصمد أمام الزمن. كانت كلمات الملك صاعقة، فمصر لم تكن تعرف بعد فكرة الهرم الكامل، لكن سنفرو كان يرى المستقبل قبل أن يأتي. بدأ العمل في الصحراء القريبة من دهشور. آلاف العمال، مئات القوافل، وأحجار تنحت بدقة لم يعرفها البشر من قبل. وبينما كان البناء يرتفع، كان سنفرو يزور موقع العمل بنفسه، يسير بين الحجارة، يستمع لصوت المطارق، ويشجع العمال كما لو كان أحدهم. لكن القدر كان يخبئ له درسا قاسيا. فبعد شهور طويلة من البناء ظهرت المشكلة. الهرم الأول بدأ يمين. حسابه الهندسي لم يكن مضبوطا، كان يمكن أن ينهار في لحظة واحدة. وقف المهندسون أمام سنفرو خائفين، ينتظرون غضبه. لكن الملك لم يغضب، لم يصرخ، لم يأمر بالعقاب، بل قال جملة ستخلد حكمته: الخطأ ليس نهاية، بل بداية شيء أعظم. وبدل أن يترك المشروع، أمر ببناء هرم جديد، هرم يجعل العالم يقف مذهولا أمام عبقرية المصري القديم. هكذا بدأ بناء الهرم المنحني، شكل غريب لم يره أحد من قبل. لكن سنفرو أراد الكمال، ولم يقبل بأقل منه. ومرة أخرى وبينما يراقب البناء، اكتشف أن الميل ما زال خطيرا، وأن الشكل غير مستقر. لكن بدلا من الغضب ابتسم، وكأنه يستمتع بالتحدي. أمر ببناء هرم ثالث، لكن هذه المرة كان التصميم مختلفا تماما. زاوية جديدة، حسابات دقيقة، وعمال يعملون كما لو كانوا يبنون بيتا للخلود ذاته. شيئا فشيئا ارتفع الهرم، طبقاته تعلو فوق بعضها مثل درجات نحو السماء، حتى اكتمل البناء. ووقف سنفرو أمامه ينظر إليه بإعجاب. لقد بني أول هرم حقيقي كامل الشكل في تاريخ البشرية، الهرم الأحمر، أول خطوة نحو الأهرامات العظيمة التي ستبنى بعده. وفي السنوات الأخيرة من حكمه أصبحت مصر أقوى وأغنى. المدن توسعت، التجارة ازدهرت، والمعابد امتلأت بحياة لم تشهدها من قبل. ففي عهد سنفرو لم تبن مجرد أهرامات، بل بنيت دولة كاملة من جديد. وقبل رحيله قال الملك العظيم لجنده وكهنته: لن أبقى جسدا، لكنني سأبقى حجرا، سأبقى فكرة، سأبقى بداية الطريق. وهكذا رحل الرجل الذي لم يكتف ببناء هرم واحد، بل بنى ثلاث. الرجل الذي رفض أن يسقط أمام الخطأ، وحول الفشل إلى أعظم نجاح معماري في التاريخ. سنفرو، الملك الذي علم مصر كيف تبني الخلود.